طيب يا كبار، زي ما وعدتكم بدي اروح اصور في القدس وهيك، ان شاء الله تنبسطوا معي. بس اهم اشي، في اشي لازم احكي لكم اياه ضروري، انه في جرس تحت عند اليوتيوب. هي شايفين هذا الجرس؟ هذا الضوء، sorry، الجرس هيو هذا. بس Do it! على الجيران. هذا الجرس شايفينه؟ اكبسوه اكبسوه يلا هلا عشان يجيكم الفيديوهات اول باول، اول ما اسوي تجيكم اول باول. حياة البلقني خرا. صفيت هون بس مش عارف اذا مسموح ولا مش مسموح صراحة. ان شاء الله ما يجيش tickets ولا اشي زي هيك يخلفوني. طيب، اهلا وسهلا بالكبار الجداد، لانه انضم الينا مجموعة منيحة، يعني خلال اقل من يوم اجانا اكثر من 1000 subscriber يا كبار. فاذا انت جديد هون، انا بحب اعرفك على حالي كمان مرة. اسمي معاذ ابو غوش، انا من مدينة القدس، بسوي vlogs وبسوي pranks وهيك شغلات، وانا شوي مجنون يعني، فاهمين علي كيف؟ فاهلا وسهلا فيك بعصابه الكبار. كان اندعسنا. الفلوجات اللي بعملها اكثر بتيجي عن حياتي اليومية وكيف منظوري الشخصي لهيك. هون جنود الاحتلال اوقات بفتشوا عمالهم، شايفين كيف؟ زي ما انتم شايفين بفتشوا عمالهم، فشوفوا ايش في، يعني ايش اذا في ناس من الضفة ولا لا. شايفينها يوم هون، هاي هون كمان وراي، يعني ملان ملان ملان. زي ما وعدتكم انا بدي افرجيكم القدس برمضان، يعني احنا اليوم 20 رمضان، راح احاول امنتج بسرعة هاي ال vlog وافرجيكم اياه. طبعا القدس حية جدا في رمضان، خصوصا في رمضان. طبعا بيطلعوا علي ان حبيب قلبي، بدك تشترك معنا ولا بدك تشترك معنا؟ نشترك ان شاء الله. اكتب معاذ ابو غوش. الله يحييك. معاذ ابو غوش، هلا اشترك، طلع كمان كبير يا كبار. طلع طلع، اهلا وسهلا فيكم. طبعا شوفوا حالكم على ال vlog وكل شيء تمام. هين شفناكم كمان مشترك. اكبس الجرس يلا. هيك مش راضي يكبس. لا اكبس يلا. ها شايفين؟ هذا الجرس اللي بحكي لكم عنه انكم تكبسوه. هي الكبير هون، تعرفناش عليه. احمد صبيح. احمد صبيح كبس الجرس، اكبس الجرس. حلو بالموضوع انه عادي، انا يعني حامل الكاميرا هيك قدام الناس مش فارق علي، يعني في كثير ناس طبعا بيتعرفوا علي من خلال الكاميرا، يعني هذا اشي منيح يعني مش حلو. طبعا هاي وراي باب العمود، طلع باب العمود. باب العمود هو من اشهر الوجهات في القدس، يعني طلعوا مزينينه وهيك بشهر رمضان. القدس ولاده ما بنتخلى احنا ولاده، هادي القدس ولاده ما بنتخلى احنا ولاده. المنظر اللي انتم شايفينه وراي وقديش في ناس، برا رمضان ما بيكونش في حدا للاسف، يعني بعد الساعة 6 القدس بتكون مسكره كليتها هلا عشان رمضان والدنيا فايعه يعني. بتطلع طلع العالم قديش. اهلا وسهلا. سعد مساكم. احنا على اليوتيوب رح تطلعوا. على اليوتيوب؟ السلام عليكم. هدول الكبار، هدول الكبار، احنا بنسميهم الكبار. اهلا وسهلا بالكبار. حبيبي اسمع، اسالك اي ساعة ببلش الفعاليات؟ هلا هلا 10 دقائق. طيب 10 دقائق بدي انزلكم تحت وبجيكم. يسلم عليكم. شكرا. يعطيك العافية ورد. الفعاليات بتبلش خلال 10 دقائق، بدي انزلكم على القدس تحت وبعدها عاود اطلع وارجع. نشوفكم يا كبار. كبار. طبعا هون كمان جنود الاحتلال الاوغاد، هي اللي فرجيكم اياهم، شايفين ولا مش شايفين؟ هي هم كمان هناك وراي، فوين ما كان وين ما كان بنكونوا موجودين حوالين الأرض. هاد القدس ولاده ما بنتخلى احنا ولاده، هاد القدس ولاده ما بنتخلى احنا ولاده، هي الاصل كالعاده، هي الاصل كالعاده، لو تطلب دمي لبيك. في وين مكان يعني رح اسوي زي هيك انتاج شوي، فرجيكم قديش في شرطه وجنود بالبلد القديمه يعني. طبعا كثير ناس بتطلعوا علي بيحكوا مين هذا الاهبل اللي حامل الكاميرا، بس بيعرفوش حياه البلجنه. طبعا وهي كمان كميه من جنود الاحتلال كمان موجودين هون قبالي، فاهمين علي كيف؟ فهم منتشرين وين ما كان يعني، طلعوا هاي فكل شيء تمام الوضع. رايت بالشوارع، شوارع القدس العتيقة، قدام الدكاكين اللي بقيت من فلسطين. طلعوا هذا البيت ماخذينه بنص القدس، طلعوا كيف؟ وهي هذا العلم الاسرائيلي وفوقيه الشمعدان الاسرائيلي. طبعا بالاضافه للمقدسات المسلمه هون في كثير مقدسات مسيحيه، واحنا بنحترم هذا الاشي يعني، احنا تربينا مع المسيحيه، ف يعني القدس بشكل عام هي مركز للديانات الثلاث الاساسيه، وهذا هذا اشي طبعا مسيحي يعني. قديش الخروف؟ قديش الخروف؟ شو بعصر؟ فين الخروف ب10؟ شافني حامل كاميرا، قال لك الزلمه هذا شو اسمه سايح. فلا يا معلم انا من القدس، ايش؟ ابو العيال عندي جاي، انت شرف الشاي والسلام. بدي ادخل على الاقصى شوي صغيره افرجيكم اياها بالليل، وبعدين ارجع على باب العمود لانه في فعاليات حلوه هناك. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله. Protect me and guide me. الله الله. Oh, to you. شايفين هاي الأزمة، الأزمة بنت كلب لما تطلع. هاي هون مستوطنين ماشيين عادي بين العرب، هلا بشوفوهم، مش حاط الكاميرا عليهم، بس طلعوا هون مستوطنين، مستوطنين جايين من وسط العرب يعني، فاهمين علي؟ ايوه. طبعا احلى شيء بأهل القدس انهم بيبيعوا اسلحه، العاب ناريه هيك نص القدس وكل بيت هذا. هاد القدس ولاده ما بنتخلى احنا ولاده. اصور مع الحية واحطها على راسي يا جاي. يا ولدي لا، لا لا خليها خليها خليها. حي. يسلم ايديك، شكرا، اشي روعة.